من بعد الجدل الكبير اللي خلقوا الفيديو ديال الحصة ب 100 درهم، بقى عندي سؤال واحد كيدور ليا في راسي: واش اي واحد كيتدرب في قاعة شعبية الا جرب نفس الحصة غادي يقول انها تستاهل هذا الثمن ولا لا؟ اليوم غادي نقلب على الجواب. خوتي صباح عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم اونتيم في فيديو جديد. اليوم expérience جديده. انا جيت la salle اللي كنت فيه واحد الفيديو لقى اقبال كبير. هاد la salle هذا كاين في الموقف، وجيت عند واحد الدري fan ديالي كيتريني فيه، ما كنعرفوش، اول مرة غادي نشوفو، وبغيت ندير ليه واحد المفاجاه. كنتمنى هاد المفاجاة هادي ان شاء الله تعجبو. الدري déjà كيتريني دابا في la salle. يلا ندخلو ونشوف واش تما. السلام عليكم، الله يحفظك. احنا جينا la salle الدراري، la salle اللي جيت ليه ديك المرة الصراحة اقبال. يلاه دويت مع المراة اللي كانت في la réception، لقيت الفيديو واو وصلها. صراحة والله ما تنعرف الدراري. السلام عليكم. السلام عليكم، اهلا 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 اهلا. كي جيت؟ هاني؟ ماشي مزيان؟ صحة وما كاين راه برا ياك؟ شاد شي مزيان؟ بخير وعلى خير. اليوم تشجرتي معنا. انا ماشي. هانية؟ شي مزيان؟ بخير. امين، اول مرة كنتلاقى انا وياه، ليا الشرف اخويا امين. اليوم جيت عندو la salle فين تيتريني. اليوم غادي تكون واحد l'expérience جديده، والمفاجاه راه ما قلتهاش لامين. يلا غادي نشارك معاه ال conversation. باقي ما قلتي لي ما قلت لك والو. والو امين، طلع المايك هكا باش تسمع شوية. باقي ما قلتي لي والو. ياك؟ دابا ها انت ما يعرفهاش، حسن ما نشرح ليش. لا لا، خصو يعرف باش يمشي معانا، لا باش يمشي معانا à l'aise حتى هو. او باش دير suspense لهاد الدرجة كاع. اجاني الفضول. جاك الفضول. انا نقول لك اليوم غادي ان شاء الله دير معايا واحد l'expérience. انا déjà ريزيرفيت واحد الحصة واحد ال salle bootcamp، يلا حل جديد. يقدر تكون طلع لك في les pages، يقدر سميتو Iron House، دار الحديد. ما عرفتش؟ دار الحديد، عرفت. عرفتيه؟ عرفت. Iron House. هذاك la salle غادي نمشيو انا وياك دابا ونكتشفوه ونشوفوا les machines اللي فيه، نضربوا فيه ماشي حصه، ندوروا على les machines، نشوفوا la salle كي داير ونشوفوا كذا، وتقول لي انت اشنو بان لك في الاجواء تما وكيفاش كاينه وكيفاش كذا وكيفاش كذا. ياك؟ عاد كيفاش كذا هاجي ما هيت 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 انولي كيفاش كذا. المهم l'expérience ديالك زعما في la salle كي غادي تدوز ان شاء الله، ونشوفوا حتى هذاك النوع د les salles مع النوع د les salles الشعبيه، واش انت كترتاح في هذاك النوع ولا في هذا النوع د les salles. صافي؟ صافي. صافي، حيتاش déjà انا درت واحد الفيديو وكنت يقدر يكون طلع لك واحد الفيديو، كنت مشيت تريت حصة ب 100 درهم. لا، في بلاصة ماشي. لا ماشي هذا درت حصه ب 30 درهم وحصه ب 100 درهم. هي عرفت. ياك؟ هذيك الحصة اللي ب 100 درهم بقى الجدل كبير، الناس تفاعلوا معاها بزاف وقال لك علاش les salles كاينين ب 100 درهم. alors انا بغيت ندير هاد l'expérience معاك. كما كاين salle ممكن تخلص 100 درهم الشهر، راه كاين salle ممكن تخلص فيه 100 درهم الحصه، ولكن اشنو هو الفرق هو اللي غادي تكتشفوا لنا نتايا. صافي. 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 نمشيو؟ نمشيو. يلا اخويا، يلا. السلام عليكم. السلام عليكم خويا، بخير؟ كلشي مزيان؟ هانيه؟ لاحظك جايين عند احمد coach. لا جينا عنده، هو انفيتينا هنا. مرحبا خويا احمد. لا قلت انا انفيتني احمد. الغاية تبرر الوسيله. اوه خويا احمد. احوالك؟ امور. كلشي مزيان؟ بخير. انت بخير؟ الله يسهل عليك. هاني. الله يحفظك السي عثمان، مرحبا بك. بخير، الله يكبر بك. مرحبا. الله يحفظك. الشباب. السلام مزيان. الله يحفظك. مرحبا الله بك. يكبر بك. مرحبا الله خويا. يكبر بك. انا مرحبا بك هو خويا. الله يحفظك. بكم الله يا روناس. يحفظك. مرحبا بكم. كلشي احمد هو اليوم معنا. مرحبا بكم جينا جميعا. نديرو واحد الحصة مع احمد. ان شاء الله بحول الله. يكون داكشي بخير وعلى خير إن السي شاء الله، عثمان، ويكون داكشي انت زوين. انت خونا. كبرنا ياك، كبرنا. تبارك الله تبارك الله عليك، راك انت من الناس اللي عزازين على قلبنا. الله يحفظك، الله يختك أخويا. ومن الناس اللي كيشجعوا الرياضه، ومن الناس اللي كيشوفوا بحال les endroits بحال هكا اللي تيكونوا actifs وتيحاولوا انهم يبرزوهم مع الشباب. فهذا فضل لنا جميع الله ان نكونوا الله يخليك. مع الاخ سي عثمان ان شاء الله في هذه الله الحصة يحفظك. تكون مراكشيه وديال الصهد. خفيفة وظريفه. وديال الصهد. وراه ال concept راه مازال ما شرحتوش لاحمد ال concept. اخويا احمد، ها انت. oui. امين معنا اليوم. مرحبا سي امين. هذا الدري هذا fan ديالي. مرحبا بك. ياك؟ اخويا امين. وامين تيتريني في صاله شعبية في المدينه. مرحبا واليوم سي قلت امين. لي راه اجي انفيتي مرحبا معاك. بك مرحبا بك. اجي غادي انفيتي تاخذ واحد معايا. التجربة مع سي عثمان. اللي غادي إن شاء يشرف عليها الله. ان شاء الله احمد. غادي. ان شاء اجي الله بحول الله. اجي دورنا les machines وغادي يورينا les machines ال haut de gamme. ان شاء الله بحول الله. وانت ديك الساعات من خلال التجربة ديالك غادي تقول غادي لنا la salle تشوف. كي جاك وكيفاش الاجواء دايرة. الفرق ما بين الحصص الشعبية والفرق في ايرون هاوس، وغتعطينا التقييم ديالك من ناحية les machines كي جاوك، ومن ناحية الاداء، ومن ناحية القاعة ككل، ها تقييم شامل. مرحبا بكم اليوم عندنا السي عثمان. الله يحفظك اخويا احمد، الله. شكرا استاذ. شكرا اخويا الغزال، بارك الله فراسك. اخويا احمد، راه اول مرة تنجي la salle. فمرحبا بكم. اذن كما تلاحظوا الاخوان، الاخ السي عثمان تنختم لكم la salle ايرون هاوس، شي حاجة اللي بديعه ان شاء الله بحول الله. اللهم بارك. ولا غادي نتعرفوا منها بزاف د الحوايج من خلال ان حنا خدامين وحنا كنتعرفوا جهاز بجهاز. اللهم بارك. دابا شوف اخويا احمد. نعم سيدي عثمان. اشنو هو ال concept؟ هو بغيتي تجينا الاجهزة اللي تيبانوا لك انت جديد. انا داكشي اللي غادي ناخذ معكم، داك الشيء اللي بغيت نعطيكم هو ناخذ تجربة الاجهزة جديدة. ديالكم نتوما اللي غادي تخدموا معايا بها الكتاف بواحد الثقة اللي تكون زوينة، وبواحد الدقه، وبواحد الشمولية كافة لجميع الالياف العضلية ديال الكتاف. يلا. مرحبا بكم. الله يحفظك. سيدي عثمان، حط لي الرحيل ديالك هنايا وغادي حط أخويا، خذ نستعدوا لي راحتك. وغادي نجيو وغادي نديروا واحد الاحماء بسيط اللي هو يكون هذاك ضروري من اللي هو تقليدي اللي كيبدا به اي رياضي. ما يمكنش يبدا مثلا واحد العضلة من غير ما نديروا لها واحد الاحماء داخلي وخارجي، بمعنى الالياف الداخلية والالياف الخارجية العضله. مرحبا بك السي عثمان. يلا اخويا نمشي. اولا اخي عثمان، تمرين بسم الله. اللي هو تقليدي ديال الكتاف اللي كنخدم به الكتف الامامي، كنحميه واحد شوية hop بالعصا ديالي. voilà، سير السي عثمان. كنحاول نشد au niveau de ma V وكنتقل شوية في الهبطه ديالي. هنا غناخذ main sur main، كنمشي واحد، ما كان activer ش، ما كنمشيش حتى تن activer مثلا الغرض ديالي hop ون activer بزاف الجناب ديالي lats، non. هنا hop hop، voilà، راه كنولي كنسخن كتافي من هنا قدام وكنسخنو من اللور حتى هو. اش غادي نخدموا؟ واحد الخدمة اللي هي زوينه. زيد السي عثمان، voilà، stop، زيد ونوريك به هو عثمان. Voilà، c'est ça. دابا احسن. دابا oui، voilà، stop. OK، كي حسيتي السي عثمان بالاحماء الكتفين؟ اللهم بارك اخويا. هضر شوية بالجهد باش تسمع في المايك. سخنوا بواحد الشكل اللي كتحس بهم رطبين، تقدر دير بهم اي تمرين وما غاديش تحس بانهم كيضروك ولا شي حاجه. Bon سيدي عثمان، غادي نحطوا هاد les barres. Les barres، غادي ننتقلوا للمرحلة الثانيه. الا لاحظتي دابا اش درت انا السي عثمان، انا خليت ظهري مستقيم، الكرسي ما خرجش، OK. هنا les coudes من التحت، علاش؟ باش تكون عندي واحد la pousse من هنا، OK. ما بغيتهاش هكا، la pousse من هنا، OK سي عثمان. بسم الله. يا اخويا ال confort بعدا، الجليسه راه مريحه. Confort سي عثمان، كي جاك هادشي؟ نعمس. جليسه. حط راسك. الدراري، كاين الصهد على برا ياك، ولكن هنا باش حسيتو كاين une bonne climatisation. Bravo عليكم. برده القضيه. تبارك الله تبارك الله. ها هي 50 47، ولكن حنا دابا واه، كنترينيو هذا من أهم بحال الحوايج أخويا. حنا قاعدين في شهر 3 دابا ياك، كاين الدراري. من اهم الحوايج شوف اللي ما انا تيكونوش في بوشات les salles. عليا لحمي. من اهم الحوايج اللي تكونوا في les salles هما ال climatisation. راه عرفتي شنو هي ال climatisation؟ راه مهمة في les salles، وهذا الشيء dommage ما تيكونش في بزاف في ما les salles. كاينش بزاف les salles. ما تكونش بزاف. ما كاينش. اش قلت وحتى الا أخويا كانت أمين؟ ما كتكونش بواحد الجودة السي عثمان. لقيتي. Hop. مشاو. بركه، stop، زيد نفس، push، stop باش تكمل. تنخدم au bout. السي عثمان، كي كتحس بالعضلات ديالك قابطه في بلاصتها؟ Les coudes هنا على برا شويه، voilà، stop هنا. Très bien، good، voilà. خرج السي عثمان. Voilà، push، رجع في حالك، رجع، stop. Stop. Good. اش كاين؟ اول حاجة هي الجلسة مريحه. ولكن الضربة مع نقيه. يلا نمشيو لل machine، نحاولوا اخويا. نحاولوا نطلقوا شويه. نستغلوا كاع les machines اللي داكشي اللي غنديرو. شوف، نشوف واحد القرعة مزيانين. الاحتطاط. اي هانا شوف. هادي machine exceptionnelle ديال الصدر السي عثمان. ديال الصدر، ديال ياك. واحد التجربة السي عثمان. جربوه. جرب السي قل عثمان. فيها خاويه. لا، سير غير ناس. بسم الله. كتنعس. شوف السي عثمان، انت ها هي بغات تهبط. شوف، اريتي. ال frein، فيها ال frein. هنا. ياك. هذا راه هيدروليك، تيهضر راسو هيدروليك. طلق ال frein. طلق، شد، تعبر، خرج عندي، دفع. انت باقي خصك تخرج عندي واحد. نخرج انا؟ ايه، حيت hop، يلا طلع. بسم الله، yes. سير، هتجي développé. bench press، واو. ال bench press exceptionnel، شي حاجة الهربه الهربه. ال confort، ال confort. confort. والله العظيم. كاينه شي حويجات اللي ما كاينينش بزاف ديال les salles، كاينين هنايا. امين. ما بينهم. جرب. اجي امين. سير. سير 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 إيه، زيد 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 حتى لتحت. push. يلا. امين. push. برافو عليك، هي بلا charge تخدم. والله الا بلا la charge. charge ثاني، هضره اخرى. برافو عليك. yes. برافو عليك. ال frein ديالك لا تتهبط. لا. تتهبط. إيه، تتهبط. إيه، فين كنتي؟ تهبط. دير هكا، بطلع تطلع بوحدها. بوحدها. بالنسبة لهاد اللي جات ولاش تيخدموا فيها شي خدمة هادو أخرى؟ لا لا، ما تيخدموا فيها والو. دابا كاين اللي تيكون عنده كتاف، ودابا على حسب كتاف باش ما يفوتوش لك هنايا، باش ما تخرجش انت اللي هادو تيطاكيو لك كتاف. كتاف، صافي. des protèges تاع les épaules. باش ما تبقاش باش تلعب. وتا l'équilibration، oui. اجي نشوفوا حتى هادو. زيد استاذ، مرحبا بك. عندنا ثاني هنا، اجي السي عثمان، راه كنت درت واحد الفيديو، كنت علاش خرج شي فيديو. فيديو. على هنايا، على هاد جينيس. انا راه كانت قديما في مراكش كنا كنترينو فيها، ولكن ما كانتش بهذه الجوده. هادي باناطا d'origine، هادي اصلا باناطا شركة باناطا معروفة d'origine، شي حاجة اللي high class. High class باناطا. كنا كنخدموها تقريبا بهادشي oui. بسميتو، بسميت machine. سميت machine، وكننعسو تحتها وكنهزوها برجلينا هكا بلا barre. كنعمروا la barre من هنا ومن هنا وكنهزوها، ولكن دابا حاليا ال confort دابا خويا. confortabilité، oui. هادي باش مهمه، تتقيس لك بزاف للداخل. voilà. ومع ال glutes. glutes. والداخل اللي تيكون صعيب انه يلا سير، غادي نطلع ال frein على فين رجليا كاين؟ وندفع هذا، هادي sécurité. صافي. ونشد هنايا، دخل مازال، voilà، يلا تنهبط السي عثمان، ما حد كتهبط، voilà. ووو واه، الحركه. يلا، واعره. خصك تجرب اخويا، جرب اخويا، جرب. يا جرب. سلام يا سلام. جرب، خذ، ها هاني، حيد الصنداره، حيد الصنداره و يجرب يجرب. جبناك اخويا تجرب ال confort. مزيان، dos، non، les talons dedans، voilà. يا شد ليه. هو اصلا دخل دخل دخل. دخل شوية هكا. c'est bien، يلا بعد، voilà، push وندفع بقدامي، voilà، باش لانه ملي تندفع بقدامي عثمان، l'activation تيولي عندي les ischios. يلا نمشيو للكتيفات اللي يلا. دابا. دابا علاش درنا حنا هذا ال concept انايا؟ السلام. حيتاش déjà كنت درت واحد الحلقه، ديال حصه مشيت ترينيت حصة ب 100 درهم. اي، انا عقلت عليك نهار جيت عندي voilà. لا، سميتو. والناس كاين اللي جاتهم في شكال، كاين اللي كيفاش 100 درهم، لا غاليه، لا لا لا. ولكن ما عارفش هو بان الا مشيتي ترينيتي حصة ب 100 درهم ولا la salle اللي غالي شويه، راه كاين ال confort، كاين الراحه. دابا الناس كتشري شوية الراحه. الله يكون في العوان. الله يكون في العوان. واحد الناحية الناس كلشي تيمشي على جهده. ولكن ولكن الطبقه. انت فهمتيني، ولكن انت الا كنتي عايش في واحد l'entourage، كتعرف بان الا خرجتي منه غادي تشوف شي حوايج زوينين. خصك انت Bien sûr. تبغي تخرج من ديك حيت انت البلاصه. تبغي تعرف. وما يتصحابكش، ما قاطعتكش، ما يتصحابكش بان ديك البلاصة اللي عايش فيها هي الواعره. non. لا، خصك تدور وتشوف وتعرف. حيت دابا بزاف ديال الناس تنسميهم انا الناس لوكاليين، بمعنى لوكاليين، هذوك اللوكاليين، انا قلتها متى مراكشيت، لوكاليين ما تيتحركش من بلاصتو. تيعيش في واحد l'entourage اللي هو تيعيش في واحد l'entourage اللي هو قصير، وتيبي يحكم على الاحداث اللي هي عالمية وعامة وشامله. لا، الانسان فاش تيكون عايش في واحد l'entourage قصير راه ما تيكونش تعرف بزاف د الحوايج. ربما تيكون عارف ثمنكم 100 درهم، ولكن يمشي شي قد اخر يقول ب 10 دراهم غادي يتخلع. ولكن نفس الشيء، ولكن تتغير القيمة تاعته ملي كنغيروا البلاصه. voilà. هذه مسالة اللي خص الانسان يدخلها voilà، دماغه. يدخلها. donc فاش نجيو مثلا حصة ب 100 درهم، c'est rien خويا. شنو حصة ب 100 درهم؟ والو. حصة ب 100 درهم والو بالنسبة لهذاك المنتوج اللي بغيتي تلقى انت موراه. في 100 الله درهم. يرحم الوالدين. الا تبدا تلقى واحد المنتوج spécial، تلقى مع ناس spécial، تشوف تعرف شي حوايج اللي ما spécial ما عمرك عرفتيهم. بزاف د الحوايج. Expérience واعره. Expérience. Expérience واعره. ملي قلنا الناس في بلدان اخرين تيشروها بمئات الدولارات، حنا كنبيعوها، ما تعطيوهاش، تعطيوها مجانية هنايا، ولكن الناس ما كاينش المتلقي باقي ما فاهمش هذه المساله. باقي. وكنحيوا الناس جميع، ما كيمكنش نحكم عليهم، ولكن هذا رايي لابد الناس انه يعرفوه، surtout الناس الشباب. وراه هذا هو الهدف من وهذا هذا هو الفيديو أخ الهدف. أحمد. وهذا الهدف. وهذا هو الهدف من هذا الفيديو اليوم. لا، مرحبا مرحبا مرحبا. ياك امين؟ مرحبا. تعرف شحال من حاجه. حنا دخلنا لل quartier ديال الرجيلات. عثمان، انا ثاني راه كاينين شي حويجات اللي الهربه. اللهم بارك. طلع سي عثمان، طلع. انا نشوف لك ال confort. طلع. كي جاي. هادي balançoire. Balançoire. ملي تكون شوف، بسم الله. ما ناعش مزيان وما واكلش مزيان، جي. ملي تكون ما فيك ما يخدم وبغيتي تخدم، راه غادي تخدم. جباد السي عثمان، voilà، bravo. اللهم بارك. وراه باقي كاين réglage فين هنايا. تهبطها فين شوية؟ انك ترجع فيها فين ترجع. وتكلور او انك تريقل على حساب. بارك الله، واعر. دخل شوف لي ثاني هذا الخير. اوه، هاجي في راسك هي اللي شفت في الفيديو درتيها. لا، واعره. ياك. هادي السي وتنقول عثمان. هاجي اخويا، راه اللهم هادي اخويا بارك. عثمان، باش انا هادي كنحب هاد الاله هادي وكنعشقها. كتعشقها كتعشقها. علاش؟ حيت هادي الناس اللي âgés، الناس اللي âgés وعندهم les articulations شوية كيضروهم في كتافهم وفي يديهم، ففي الاخر في هذه الاله راه ما يحس بوالو، داك الالم وداك الشيء راه غادي توزع، لانه هو حلوة. هي فيها مرافق اليه كتعاون. كتوزع ديك القصوحيه مثلا، داك الشيء اللي غادي يضرك كتوزعو ليك. جرب السي عثمان. بسم الله بسم الله بسم الله. دير رجلك السي عثمان. يا رب. Voilà، خلي لي راسك. Bon، on bouge هنا ديما ديما 75 درجه. يلا bouge عندي، voilà، activité، voilà، حركة تتمشي 100% للعضلات ديالك. خلي راسك السي عثمان، voilà، très bien. Yes، confort اخويا. Voilà، كاين la confortabilité. خويا، كلشي confort زويون. برافو عليك. خليني دابا من les haltères ولا اجي انت. Donc دخل شوف، دخل امين. دخل، باقي انت اللي عليك، انت اللي دار عليك الفيلم. نمشيو دابا لهيه باش نكملوا الكتاف بالكابل. نمشيو نشوفوا هذيك حتى هي واعرة واعره. برافو عليك، هنا، voilà، c'est très bien. Triceps، biceps. اجي biceps. واعرة. Triceps، اجي عثمان. دابا راه هي ماكتيفيه دابا biceps. عرفتي فين تحط رجليك. اه، كلشي. رجع شوي حيت بالعكس، voilà، على حسب كاينه هي. زيد، voilà، stop stop. جاهز. Stop، برافو عليك برافو عليك، مزيان. غزاله اخويا. Non، كاينه l'activation زوين. غزاله. عرفتي فاش تكون la machine معاوناك راه عاوناك، يعني راه انت كتعطي انت. صافي، كتمشي للعضله، الخدمة كتمشي للعضله واحد النسبة كبيره. الله يعطيك الصحه. دخل. لهذا زيد السي. دخل شوف، شوف لينا، شوف شوف اخو امين. سير هز راسك، خلي les coudes هنا، très bien، خليك هنا، سير. ياك صافي تحمستي تجي هنايا. لا، تبارك الله، كاين ما يتقال. السلام عليكم. لا لا، شنو صحة تنقول لك، وراحة. راه ال confort غادي يلعب دور كبير اصاحبي في la salle، راه تيلعب واحد الراحه. Oui. شوف، شوف غير انه la salle ما تلقاش سخون. دابا راه شحال هادي في الساعه؟ راه هادي 3 ونص هادي. دابا و la salle راه عامر. انا غنمشيو راه les salles مبورش، انا الاخرين مبورش. ما غاديش أنت شوف، تلقى شوف، عامر. شوف، انا راه انت حمد راه مبورش انا راه بالبرد. مبورش انا والله، ولكن غزال، climatisation زعما شي. هاجي راه غادي ماشي راه نخدمو. الخير. الحمد لله. منين la salle بداو بلاد ال qualité هادي وبدا هاد ال confort عندنا في المغرب، والله الا بديرات الخير كما قلت لك الحمد لله قبيله. والله. راه 3 ونص العشية نمشيو les salles راه ما تلقاش الناس، ما تزعمش الناس تريني في هذا. شوف دابا ودابا. الا لما كان بحال هكا salle climatisée كيجي بنادم يتريني وهو مرتاح. انا ما نكذبش عليك، نقول لك واحد القضيه، ما باقيش بغيت نمشي نصيف، بغيت نعود نجي نتريني la salle بحال هكا في وسط النهار، بغيت نصيف فيها اخويا، الله يعمرها دار. او مع خويا الشامخي حتى هو، انا فين بغيت نلقى خويا الشامخي بحال هكا؟ الله يحفظك. استاذ الشامخي. بخير. استاذ التريني الشامخي هذا راه تنشوفو من الناس ولا اللي الانستغرام. عاصرناهم وعاصرنا بكري، واخا. من الاساتذة القدام ديال مراكش اللي اعتزوا بهم، وهو كاين في دار الحديد ان شاء الله. خونا. تبارك الله عليك. قديم، وتقريبا راه بدينا مع الرياضة قد قد. السي خويا الشمخي، الله يعمر هذا. القاب كثيرة وما شاء تبارك الله عليك. ومن الدراري معروفين في الرياضة. تبارك الله عليك. وتنحترموا. الله يعمر هذا، الله يعمر هذا خويا. الدراري. تبارك الله عليك. نقول خزانه متنقله ديال المعلومات، والله العظيم ما عندي ما الله نقول. يكبر بك الله. الله يحفظك ابو حمد، انا هادشي راه خويا. راه عارف. بدون كاميرا. لا، هو عارف. شوف، بلا كاميرا. هذا راه بلا جمع والو. ما بين ال old school وال new school. دابا هادشي اللي ما كنت عندي نقول نهضر عليه، كاين. بنقول لهم احسن حاجة كتعجبني الدراري هي الدراري اللي في هذا العمر، في هذا l'âge، اللهم بارك، مواكبين الحدث، ماشي بقاو عايشين في ال old school. ولا لا. داك كاين الساس، كاين ال old الساس، school. كاين. هذاك هو الساس وهذاك هو اللي عشنا فيه، ولكن بنادم تيواكب انه تيواكب، ال génération جديدة وهادشي جديد. دابا ال old وهادشي school زوين. تتسمى هذيك الحرفه. حرفة. هذيك حرفه تتعلم لها. ال new school من تتكون شاد ال old school تيجيك ال new new school school ساهل. ساهل. فهمتيني؟ ولكن ضروري تدخل. ضروري داك حيت التمشى. ال new school ضروري، حيت ال new school داخل فيه بزاف ديال الحوايج اللي دخلت بالعلم، الله يعطيك الصحه. ما دخلتش بالتقليد. ديك الساعة في ياماتنا اخويا الشامخي كان كلشي تقليد. ال old school بنا old نسميوه school. بنا old school. نسميوه. والمعلومه كانت صعيبه. المعلومه، انا نقول لكم واحد القضيه، المعلومة ديك الساعة ما كانش الانترنت، ما كان والو. الله يعطيك لا، الصحه. كنا تنشريو المجلات اخويا. المجلات. عرفتي الناس قال لي كنا تنتعلموا سميتو. فليكسو. فليكس ويغر. فليكسو. سميتو لا، ليه؟ مجلات فليكس. ليهاني. لا، مجلة فليكس ومجله الاخرى سميتها فيتنيس. فيتنيس كاينه فليكس هذا هو هذا وفيتنيس. المان physique. هو صافي. لا، هذا المان physique. مان هو physique. فيتنيس القديم. وديك الساعة كانوا فليكس جوج كان فيه مجلات. ال body. جوج مجلات. كانت مجلة سميتها كنا تنشريو فيتنيس مجلات. وكانت المجلة فيكس. تنقراو. فليكس. نديرو programme ات، تنقراو، كنا تنبحثوا على المعلومه، ما تلقاوها سهلة والله، ما صعيبة. تلقاوها سهلة. صعيبة بزاف. صعيبة. وكانوا الدراري صعيبة. فعلا تجارب. صعيبة. تيجرب في راسو باش يعرف، عطاتو الحاجة خلاها، ما عطاتوش كيحيد. صعيبة أستاذ، صعيبة صعيبه. الحمد لله، الحمد لله. سميتو الله يا ودي. ما عندي ما استاذ نقول. الشامخي. الله يستر اقسم عليك. بالله الا من الاساتذة العظام. الله يحفظك. ومن لقيتو هنا اقسم بالله فرحت. الله يحفظك ليا. والله الا فرحت. الله بالله. يسهل عليك عندي اخويا. ما نقول. هكا فاش نتلاقاو الدراري قدام وداك الشيء كتحس بلا باقي باقي شويه. واه باقي الخير. الخير، وباقي. الحمد لله. لا، فهمتيني. دوزنا شي راه قليل. راه باقي راه 2000. 2000 الله. كاس الولايه. 2000. ديك الساعة كأس الولاية. كان المنافسة ما بين نادي واه، الرماح شنو؟ ونادي ونافوخ. ديال نافوخ. نافوخ. سي سعيد نافوخ. واش باقي حال نافوخ؟ احتراماتي سي سعيد نافوخ، تحية ليه من هذا المنبر. بغيت نسمعوا سي سعيد نافوخ، نوصل ليه هذه الرسالة من عندك. اييه، واش باقي لاص الحال؟ سي سعيد نافوخ هو كاين دابا وين نزورو؟ كاين في الصحراء، كاين في طنطان. طنطان. حل تما. تحية لك السي سعيد نافوخ، راه استاذي. نمشيو عنده. واعتز نمشيو عنده به. ان شاء الله. ان شاء الله نمشيو عنده شي نهارات ان شاء الله. سي سعيد استاذي، الله الا اعتز به وطلع ابطال. ومعروف، والله الا معروف هاد السمية بعدا، تنسمعها بزاف انا. لا. ملي كندير هاد شوف، ال concept ديال ال old school. انا نقول لك واحد الكلمة في حق سي سعيد، اعتز به وراه استاذنا وعلمنا وراه ورانا البصمات الواعره في هذه الرياضه. الله يعطيك الصحة. وكاينين الابطال الواعرين المراكشيين اللي طلعوا من مراكش وقالوا لك هذاك السيد ما تعاونش معاهم، راه ناكرين الجميل. انا منهم، والله ما نكر جميل، والله يعمرها دار وخد بيدنا وتعاون معنا ماديا ومعنويا وعطانا من وقته صراحة. في واحد الوقيته اللي صعيب انك تلقى المدرب. الله يجزيك. وهذاك السيد كان تيقتنا وكان تيكلاسينا حنا اش بنقول لك، عشرات وخدام معاك وكل شيء. عاطيك من وقته، عاطيك من هاد يعني دابا الا الله بغيتي ديك يجازيك الخدمة بخير. اللي دار داك السيد دابا تتسوى الفلوس وما تلقاهاش. وما شكرا تلقاش. لك السي سعيد من هذا المنبر، الله يحفظك. وتنتمنى هذه الرسالة توصل لي. ان شاء الله، ان شاء الله. سعيد نافوخ، بارك الله فيك. حمدان. خويا. يلا يا الله يسهل عليك، شكرا. ما عندي ما الله نقول. يكبر بك اخويا، شرفنا، الله يحفظك. سي عثمان، بام نا. وبترجع بشوية عليا. انا شنو اللي المهم عندي دابا؟ ماشي المهم عندي اني نضرب، non، المهم عندي كيفاش نرجع. négatif. voilà. نخدم عليه. هما هنا بام bloc pull، OK. هادشي زين. زيد، نرجع بشوية عليا. هذا هو l'avantage ديال الكار. voilà، hop، بشوية عليا رجع. ها c'est très bien، 2 3. واعره. دخل اخويا تجرب وشوف، دخل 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 دخل. سير سير. دخل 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 تشوف اخويا، دخل. سي عثمان. واو، machine حدا machine اخويا محمد. OK. انت سي عثمان. واحد الربعه ال répét. بوب. ولا خمسه. شوف، زيد. وهذه حتى هي دخل. كنخدموا فيها. هنا. كنخدموا فيها حتى الظهر. كنخدموا الظهر، ممكن نخدم فيها، شوف، نخدم فيها الظهر. بلاصة ممكن cibler. ممكن نخدم cibler اللور. yes، ممكن oui. cibler دابا voilà. upper، ممكن cibler ال upper. voilà، كلشي. cibler دابا. très bien. اللهم بارك. hop. زينه. امين، هادشي راه المومو ياك. زيد عثمان. حنا بالمراكشي ياك. هادشي راه. كما قال لك ممكن نخدموا هنا. Voilà، ممكن نخدم lats. وممكن نخدم cibler. Voilà، اللور، هز راسي، c'est très bien. Incline-toi devant un petit peu. يلا عطيني الضربة اللور. اش كاين سي عثمان؟ Wow، yes. Très bien، good. خير، جرب امين، جرب قول لنا كي جي. انا اخويا. كشوي قدام، وري les coudes هنا. Voilà، هز راسك، هز راسك وخرج صدرك. كتسمى la présentation de corps سي عثمان، يعني التهيئ الجسدي. ديما اي حركة خصني باش نكون توصل ضابطو باش نوصل داكشي العضلة اللي بغيت. الضربة ياك. كي جاك هذاك الشيء دابا؟ تبارك الله عليهم، لا تبارك الله كاين الابطال. هذاك الشيء زوين. باقي بالنسبة لهادو نعاودو باقي نديرو خدمة شويه. Vis-à-vis. ال vis-à-vis هادي باينه. زوينه. بالنسبة الرجيلات. هنا. هادي. هنا اجي. Yes، ديال بحال ال power ياك؟ Oui، power. ديال ال powerlifting. Powerlifting. شتي؟ كتهز. كتمشى. كتمغاجي، hop. شتيها ديال ال power. Voilà. هنا غادي تخدم ال power ديالك. يعني كاين بزاف حاجات عاوتاني تخفها تا. هنا راه السي عثمان، راه شوف. بسم الله. يا بلاد، اذا دير départ راه تتم غادية. سير، صح، زيد. هنا كاين réglage هنا. كتريقل على حساب. كتريقل على حساب السرعة ديال ال tapis. نجرب. لا، بالصندارة. هذه ديال ال Hyrox. ديال ال Hyrox. زوينه. هنا عندنا ال biceps. Biceps machine اللي كتخلي لك les coudes. Les coudes زاكين. هنا ما عندكش مناش تخاف. كاينين deux presses. شوف الفرق هاد اللي النوع في ديال هادي. طلع. ال presse. طلع. نطلع نشوفوا هادي. بسم الله، يا شوف confort. دير، شوف، انا غادي نشرح لك واحد الحاجة وانت غادي تلمسها دابا قبل ما تخدم. شنو هي؟ هو انه هاد البخيصه غادي ملي تكون انت هابط غادي تخدم لك بلاصة الشيفيات، هي فيها شيفيات ديالها لداخل. غادي تلمس انت هاد الخدمه. طلع. Yes، صافي. انت قصتها. انت بغيتي تهبط، لا خصها تهبط. يلا، لا. سد هذا، يلا هبط. ما حدك انت نازل. فراسك انا عندي المشكل ديال la cheville في انا ما تحس بيش. لا والو، والله ما كتحس انا ما به. تحس بيش. شتيها. لانه كتخدم معاك ما حتى هي هابطة وهي كتقاد لك وهي رجليك. كتقاد لك رجليك. OK، جرب، اجي. جربها باش تشوف داك، باش تلمس داكشي اللي قلنا حنايا. راه انا تنبغي الانسان يعرف هاد التوشيات هادو. خويا، والله الا واعرين. حيت راه دورهم بجوج، يلا. ما حدك جاي وهي تجي عندك وكتخدم معاك حتى وكتهبط لك حتى على رجليك اللور. Voilà. والله الا ملي تتحافظ لك على la cheville، والله الا واعر. واعرين. واعر، والله الا واعر. الله يكبر بك. مرحبا سي عثمان. شكرا لك بزاف اليوم، وحق الله العظيم لا ونهار عطيتينا مبروك. من وقتك. شوف. الله يكبر بك اخويا احمد. سي عثمان. راه نهار مبروك سعيد. ما قاطعتك اخويا احمد. احمد راه كي سولت فيه اكسبتاني، وامين حتى هو اليوم، حتى هو راه مسكين اليوم تقاتل معايا باش يبقى la salle، ياك امين؟ دابا غادي نقول لامين كي جا la salle. ايه، قول اخويا امين، قلنا التصاميم ديالك اخويا امين. خلي المايك حدا فمك. بلا صباغه بلا زواق اخويا. اول حاجة بعدا شوف الحراره، شوف الحراره. la salle اللي كنت فيه كد مزموت، سبحان الله العظيم. كيما نقول لك، كدخل تحس بالراحة كما قال خويا عثمان. الا كنتي في وسط الخدمة تتسنى امتى تجي بحال هاد la salle هذا، فهمتي؟ ما غاديش. كما نقول لك، حتى la machine، تبارك الله اخويا. دابا اللي بغيت نسولك انا، ال question اللي بغيت نسولك، اسمح لي اخويا سير. احمد، لا خليه عندك. Non، خذ. دابا ال question اللي بغيت نسولك هو واش يستاهل هذيك الثمن اللي كنت ندير في les vidéos ولا ما يستاهلش؟ يستاهل اخويا اكبر. لا، واش مشيتي؟ والله العظيم، قسما بالله لا العظيم الا يستاهل. يستاهل. اقسم بالله. حيتاش هنايا ال confort اللي كاين ما غاديش تلقاه ما غاديش تلقاه. Les salles اللي، حيتاش كل salle والثمن ديالو، كل salle و les machines. راه حتى هاد الناس باش يوفروا لك هاد الجودة راه خاسرين زباب ديال الفلوس، راه ماشي جوده عالية زعما. ماشي ماشي حاجة اللي هادشي اللي انا ما انا اول مرة انا تنجي لهاد la salle، فهمتي؟ ما تنعرف عليه حتى شي حاجه. تنعرف احمد. ياك؟ مرحبا بك أخويا. اول تجربه ليا، ماشي زعما كنجاملو حيتاش درت الفيديو هنايا لا، ولا لا، حيتاش مرحبا علاقة بك بيه ولا أخويا. بالعكس، والله العظيم انا تندور les salles، عزيز عليا ندير الحاجة spontanée. داكشي علاش انا كاع ما قلت ليه ال concept، قلت ليه غادي نجي عندك la salle وصافي، فهمتيني؟ باش نشوف داكشي بعينيا. هادشي اللي كاين. فهمتيني؟ ونعطي الحكم الصراحه، les machines، الناس هنايا خدمات، وهذا الشيء راه في صالحنا مازال. كاملين وصالح صالح. ال mouvement، وباش يمشي كلشي مزيان، وفي صالح les coachs باش يوليو les coachs يتخلصوا مزيان، باش يولي راه بزاف د صالح الحوايج. ال mouvement. صالح الحوايج، ال mouvement خصها كلها كتمشي على حسب مزيان، الجوده. كتمشي مزيان. داكشي باش انا قلت خاصنا نجيبوا امين ويجرب معنا، وهو عطانا الراي الارتسامات ديالو. ديالو. اكثر حاجة اخويا احمد، لا راه ماشي منين بزاف. les machines كلهم مأمنين ياك؟ في ان سكول تشركت هنا من هنايا من الداخل. حيت ما كاينش تامينات نتاع les machines. لا les لا. haltères تقل، ما كاينش les haltères خفاف اللي لا لا، على قياس. لا لا، عندنا جميع les séries كيبداو من 2.5 كاين فرق، كاين فرق. حتى ل 50 كيلو. شوف حنا ومدوبلين. ما تسنى واحد. لا، ما كاينش تسنى، لا ما دابا هي تتسناش. باش نحطوا كلشي في الصوره، حنا هنايا ماشي باش نهاجموا واحد la salle لا، ولا باش نديروا، بالعكس، حنا هنايا باش نوضحوا للناس بان كما كاين هذا راه كاين هذا، راه كاين هذا. كاينين les qualités. ها les qualités هما اللي كيحكموا على الثمن. هادشي اللي كاين. الناس الا بغات مثلا حصة ب 100 درهم راه كتكون الخدمات متدنيه، ولكن ملي كتكون 100 درهم، 100 درهم راه c'est rien، ماشي شي حاجة اللي هي، فهمتيني؟ يعني الناس دابا راه قهوة دايرة 100 درهم. كاين اللي يشرب قهوة ب كاين 100 قهوة ب 100 درهم. فهمتي؟ كاين اللي تتجي غاليه. كاين اللي تتجي غاليه، ولكن حنايا هذاك اللي كتجي غالية ماشي question ديال انه غير هو ما يطعنش في ديك الحاجة الغاليه. يتقبلها، هذا هو ال concept، يتقبل ديك الحاجه، يتقبلها بالراي. بحال دابا مثلا انا جاتني واحد الحاجة غاليه، انا راه جاتني غالية ولكن تقبل ديك الحاجة غالية راه حيتاش فيها واحد الخدمات كما قال لك احمد اللي يستاهلوا ديك طبيعة ما الحال. غاديش تلقاهم في شي بلاصة اخرى. هذا هو كلشي الدراري، شكرا لكم بزاف. شكراً اليوم راه أخويا الفيديو عثمان، جا مرحبا بك. واعر، واحد مرحبا الله بك. spontanéité جا مرحبا خويا عثمان. وغادي نخلي لكم الانستغرام ديال ضروري. خويا احمد، مرحبا وغادي نخلي بكم. لكم الانستغرام ديال ايرون هاوس. مرحبا. دخلوا تشيكيو، مرحبا بكم عند مرحبا خويا بكم احمد. جميعاً. راه تيجي ال coaching privé. مرحبا. مرحبا باللي خاصها شي حاجه، وانتم مرحبا. شفتوا في الفيديو احمد راه cool. مرحبا بكم الدراري. شوف، ما يبخلش عليك بشي معلومه. اي حاجة واش اللي خاصكم مرحبا بكم، سواء في التغذيه، سواء في التمارين الرياضيه، سواء حتى في النفسية. النفسية ديالك، ال psychique ديالك، l'anatomie ديالك، مرحبا بك. مرحبا. اي حاجة مرحبا بك. مرحبا الدراري، ما تنساوش subscribe، like، commentaire، نتلاقاو في فيديو جديد. تشاو الدراري، الله يحفظكم.